السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى الف خير. اليوم راني جبتكم recette نتاع تحلية اروع واسهل تحلية. انا pour moi مكونات جد بسيطة، كاع نجمو نديروها، ودرنا شحال من حبه، شحال من ال verrine. Alors كيما نعرفوا شهر رمضان قرب، ما بقى له والو. Généralement كاع نبغوا نديرو هاد التحليات les salés، نبغوا نوجدوهم قبل رمضان، نسيوهم باش نعرفوا روحنا في رمضان شنو نديرو. Alors قلت نبارطاجي معكم هاد la recette، كيما قلت لكم اقتصادية وتجي روعه. Alors نروحو نشوفوا les ingrédients. نبداو هنايا، نحكموا la casserole تاعنا، نديرو فيها 3 مغارف كبار نتاع السكر، سكر عادي، 3 مغارف سكر normal، 2 مغارف نتاع مايزينا، toujours مغارف كبار ماشي معمرين بزاف بزاف، 2 مغارف كبار مايزينا، 2 مغارف كبار نتاع كاكاو، ونخلطوا هذا النواشف وحدهم. Alors درنا 3 مغارف نتاع سكر، 2 مغارف كبار نتاع مايزينا، 2 مغارف كبار نتاع كاكاو، وهنا نديرو كاس نتاع حليب ونزيدو عليه. هنا الكاس يرفد 220 مليلتر، كاس نتاع حليب وكاس زاوج ناقص غير قد هكا شغل، ناقص صبع نتاع، ناقص 1 سنتيمتر نتاع الحليب. Alors كاس، زوج كيسان وكاس زاوج ناقص كيما قلت لكم 1 سنتيمتر نتاع الحليب. الحليب يكون بحرارة الغرفة، ما بارد ما حامي. ونخلطو كل شيء، نخلطوهم غاية. Alors نوخروهم de côté قبل ما نديروهم يطيبوا، نوخروهم نروحو نوجدو les verrines تاعنا باش من بعد من يطيب لنا هاد la crème نديروهم directement فوق les verrines، ماشي طيب ونخلوها تيبس من بعد عاد حنا نقعدو نديرو. Alors حكمت هاد les moules كانوا عندي هنا، الشكل تاع les moules اللي يكون عندك ديريها، l'essentiel تكون individuelle، زعما كل واحد وحده، ما نديروهاش في plat كبير ولا باش تجينا خير، parce que la crème تجي شوية جارية، هذه ما تجيش قاصحة بزاف. Alors ما نقدوش نقسموها. هنا انا حكمت غاليطه بيمو، هذيك عادية غاليطه، اي نوع تاع غاليطه يكون عندك. هنا درت القهوة، كانت هنا شوية دافيه حامية، mais ما فيها لا سكر لا والو، parce que la crème déjà حلوة، ماشي حلوة بزاف mais حلوة، ما بغيتش ندير صوالح حلوين بزاف. Alors هنا القهوة تاعي ما سكرتها ما والو، شمخت بها هاد الغاليطه ودرتها هنا. De préférence نديرو زوج حبات باش يجي ال goût تاع الغاليطه بالقهوة يجي خير. انا غلطت درت غير حبه، mais من بعد ملي قعدت ناكل فيها ندمت، قعدت نقول كان درت زوج حبات نتاع غاليطه même le goût تاعها يجي خير، même le goût هذاك تاع القهوة مع الشوكولا مع ال banane يجي خير. هنا درت banane، على بالي بلي banane غالي. Alors هنا دخلت لي غير نص حبه تاع banane، قطعتها، تقطعيها رقيق وديريها، sinon نجمو نستغناو عليها. انا غير بغيت هذاك le goût تاع ال banane مع الشوكولا والقهوة يعجبني، نجمو نستغناو عليها. هنا درت شوية نتاع نيسلي كراميل، نستعملت هذيك هذه لا تشوف فيها، اي نوع تاع نيسلي يكون عندك. غادي نعاود ناكد معكم، هنا مين نديرو غليطه de préférence نديرو زوج حبات، sinon نفتوها ونديرو une couche هكا تاع غليطه ونشمخوها بالقهوة، بصح ما نديروش غير حبه parce que غادي تجينا ناقصه. انا قلت لكم مين كليتها قعدت نقول كان زدت الغليطه باش تجينا شوية متغلبه، ماشي تجي متغلبه باش تجي نيشان مع la crème هذيك، ما تجيش la crème متغلبه عليها بزاف. Alors هنا درت هذيك الحليب تاعي مع الكاكاو والسكر والمايزينا، من بعد ما قعدت نخلط sur un petit feu، نقصوا للنار ونبقاو نخلطو حتى اللي تتقل لنا. مين تتقل نوخروها هنايا، هي عادة حامية، نديرو فيها 10 مورسويات نتاع شوكولا. انا درت مينا noir، de préférence نديرو noir، sinon au lait ولا كيما تبغوا. 10 حبات نتاع شوكولا ونديرو وحده yaourt nature ونبقاو غير نخلطو. هنا غادي تشوفوني طولت في التخلاط، بالعاني طولت باش نتوما تشوفوا بلي ما غاديش غير نخلط pour une fois تبرد الشوكولا، تذوب الشوكولا صاي نحبسو، لا نقعدو نخلطو حتى الخليط تاعنا هاد la sauce chocolat تاعنا كي شغل تدفى تولي دافيه، ما تقعدش حامية كي من هاك. C'est pour ça راني غير نخلط ونعاود. وبالك فهمتوني علاه وجدت هذيك وخرتها de côté ما طيبتهاش، وجدت هذيك الغاليطه وال banane ونيسلي في les moules تاوعي، من بعد عاد رحت طيبتها. باش يكونوا واجدين. كيما دروك هاي راهي دافيه، خلطها directement ندير في les moules، ما نقعدش نخليها تبرد من بعد عاد نكبها، تزيد تقساح لي ديك la sauce. Alors نحكمو هنا بالمغرف، نبقاو نديرو نغطو كاع هذيك الكاليطه والبنان ونيسلي. نعاود ناكد معاكم، الكاليطه de préférence نديرو زوج حبات في كل moule، زوج حبات باش تجينا نيشان. Sinon نديرو الحبة الاولى ونديرو البنان ونيسلي ونزيدو حبه زاوجه، من بعد عاد نديرو la crème باش تجينا روعه. على هكا parce que انا هكا مين درتها كي قعدت ناكل فيها بانت ليك شغل la sauce راهي متغلبه على هذيك الكاليطه والبنان. نسبنوها certes، نسبنو بنت القهوة ونسبنو بنت البنان، mais de préférence تكون الكاليطه plus. هذه راني قلتها وعاودتها معكم باش au moins ما ديروش الغلطة اللي درتها انا، c'est pour ça راني نقول فيها ونعاود. Alors نعمرو les moules تاعنا كيما راكم تشوفوا. Voilà، هنا درت لي 6 تاع les moules ومعمرين كيما شفتوا، مكونات جد بسيطه، ما فيها ni بيض ni ما فيها والو، الحليب والسكر وسكر glace والمايزينا وشوية شوكولا وواحد yaourt nature، وتخرجنا كيما قلت لكم 6. هاد les moules راهم كبار شويه، اذا كان عندك les verrines هادوك الصغار ولا نجمو نديروهم. Alors نديرهم، درتهم هنا في plat، دخلتهم في الفريجيدير بردو غير شويه، خرجتهم. انا درت هنا chocolat râpé هنا من الفوق، اختياري، نجمو ال gaufrette نطحنوه نديروه من الفوق، نجمو نديرو نرشو غير الكاكاو، نرشو sucre لا sucre glace. انا pour moi نجمو نرشوه، بصح ماذا بيا هذه راهي شغل في الحلاوة راهي جاية نيشان. الكاكاو ولا chocolat râpé ولا لوز effilé، كاكاو effilé، ولا نخلوها كي من هكا. حنا juste نبغو نزوقو، يكون جاي عندنا كاش حد ولا même لينا حنا، des fois نبغو الزواق، نبغو هذيك القابصه تاع الشوكولا. كيما قلت لكم انا درت chocolat مينا noir، بقات لي منها رابيتها ودرتها من الفوق. Alors عاودوا بديتهم في الفريجيدير، خليتهم بردوا غاية، ماشي غير ندخلوهم خرجوهم، خلوهم يبردوا، عطاهم وقتهم حقهم كما يقول لك باش يبردوا. Alors وجيت هنا قسمت هنا الحبة قدامكم، هنا راهم عادة ما بردوليش بزاف، خليتهم même pas ساعة وقلعتهم راني ندير، جاو روعه. راكو تشوفوا هذيك la couche تاع النيسلي والكاليطه والبنان و le goût تاع الشوكولا كيما نعرفوا، هادو الثلاثة تاع les goûts يجونا روعه. Alors نتمنى تعجبكم la recette وتجربوها ان شاء الله. À la prochaine، بسلامه.